السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد la vidéo ديال المسمن. صراحة شوفوا البنات، غير جربوا هذا المسمن غادي تندموا عليه. طريقه سهلة وكيجي مورق، واحد الخلطة السحريه. كنتمنى تشجعوني وديروا like، abonner وتشاركوا في القناه. بسم الله، على بركة الله، على بركة الله. كنبداو في المقادير. نحتاج جوج زلايف ديال الفورص خاص بالحلويات، زلافه ديال الفينو او السميد ديال الحرشه. صراحة الفينو حسن، ولكن ما كانش الفينو تقدر تستعملوا السميده ديال الحرشه. نديرو ملعقة ديال العسل، الملح حسب الذوق، وغادي نديرو الماء ديال السقاية بلا ما نسخنوه ما والو. صافي، غادي نديرو الماء. شوفوا البنات، شوفوا، ولكن ما ديروش جاري، خص المسمن كيما ديروه قاصح كيجي زين. كما كتشوفوا العجينة، شتي كي القوام ديالها كي داير. صافي، وغادي نستمروا هكا ندلكوه واحد 10 دقائق. هو ملي دلكناه، شتي البنات، كيجي القوام ديالو. شوف العجينة كي دايرة، جات قاصحة شوية. وغادي نديرو له شوية ديال الزيت، نديروه في الميكا. الميكا ديروه ساعه، جوج سوايع، ساعة ونص، كما كتخليو المسمن يرتاح كيجي احسن. صافي، وغادي نديروه في الميكا ونخليوه يرتاح. انا صراحة خليته جوج سوايع، عجنته في الصباح، خليته جوج سوايع يرتاح. هو صافي ملي ارتاح، شوفوا القوام ديال العجين كي دايرة. شتي واخا درنا قاصح هو طلق. صافي، كما كتشوفوا غادي نشكلوه كويرات على هذا الحجم. بغيتي تصغروهم صغروهم، بغيتي تكبروهم كبروهم، نتوما كتحكموا على حساب الحجم ديال المسمن اللي بغيتوه، واش بغيتوه كبير ولا بغيتوه صغير. صافي، غادي نستمروا هكا حتى نكملهم كاملين، وغادي ندهنوهم بشوية ديال الزيت من الفوق ونغطيوهم بالميكا يرتاحوا واحد نص ساعة. صافي، وغادي نجيو على غادي نديرو الخلطة السحريه. غادي نحتاجو نصف ديال الكاس، نصف كاس زيت نباتي ونصف كاس الزبدة. تقدروا ما ديروش كاع الزبدة الا ما كايناش ما ديروش. وغادي نضيفوا نصف كاس ديال السميد، نصف كاس السميد، نصف كاس الزيت، نصف كاس الزبدة ونصف كاس السميد. وغادي نديرو ملعقة ديال النشا، ملعقة ديال النشا، الدقيق الذرة، ونص ملعقة ديال الخميره، خميره حمراء، خميره ديال الحلوة. المهم ما تدوش عليا الا قلت شي حاجة ماشي هذيك هي. صافي، غادي نخلطوه هكا تيجي بحال هذا القوام كما كتشوفوا. كما كتشوفوا درنا 12 كويره. صافي، من بعد ملي خليناه يرتاح غادي نجيو نورقوه. نشوفوا الطريقة ساهله كما كتشوفوا في الفيديو. كنتمنى تشجعوني يا البنات. شوفوا كما كتشوفوا. صافي، وغادي نديرو داك الخليط، كما كتشوفوا. المهم بلا ما نقول كلشي واضح في الفيديو، كلشي باين. صافي. وغادي نديرو الخلطة لهادي ونديرو عليها وحده ما فيها والو. صافي غادي نستمروا هكا حتى نكملهم كاملين. صراحة هاد المسم كيجي واعر واعر واعر، كيجي بنين وفات البنه سبحان الله العظيم. هاد البنه غير جربوه ما غاديش تندموا. صافي ملي كملنا كاملين غادي نجيبو هذيك اللي صوبناها الاولى اللي كترتاح. شوفوا الطريقة. شوفوا كنقرصو حتى كيبان سطح العمل. شوفوا بغيتو ديروا شوية من داك الخليط ديروا، ما بغيتش ديروه بلاش حيت اصلا درناه لداخل. انا صراحة غادي نزيد شوية من الفوق، غادي ندير شوية الخليط كما كتشوفوا. صافي غير شي حاجة قليله. صافي وكنطويها بهذا الشكل. شوفوا البنات الا بغيتو شي حاجة نديرها لكم بحال الطاجين بحال اي حاجة قولوها لي في ال commentaire ونديرها لكم. صافي كما كتشوفوا هكا بحال هذا الشكل، وغادي نستمروا هكا كامل حتى نكملوه. صافي من بعد ملي كملنا غادي نخليوه شوية يرتاح. غادي نجيبو الورق ديال الزبدة، تقدروا ديروه بلا ورق بلا والو، ولكن هكا كيجي حسن باش الا هزيناه باش ما يعواج الفورمة ديالو، باش ما تعواج. هكا كتهزوه مع بالكاد وتحطوه في المقله. المهم غادي تشوفوا كلشي. وكنرشو المقله بقالي ديال الزيت، كنديرو غير شوية ديال الزيت. بغيتي ديروها، ما بغيتيش بلاش، اصلا كاينه الزيت والزبده في المسمن. صافي وغادي نستمروا هكا حتى نطيبوه كامل، وغادي نتلاقاو في الشكل النهائي. شوفوا البنات تبارك الله كيجي مورق وكيجي كيجي بنين. شوف حتى اللون ديالو كيجي واعر. انا الصراحة كيعجبني رقيق، درتو رقيق. بغيتو ديروه غليظ ما تورقوش بزاف، انا كيعجبني رقيق. صافي غادي نستمر هكا حتى نكملوه كامل. نتمنى يعجبكم الفيديو. صافي ها هو الشكل النهائي كي كيجي. كيجي مقرمش.